سؤال، اذا انت هلا مجبوره تغازليني لانك معي بالبرنامج، رح انا غازلك وانت بتغازليني، شو بيطلع معك؟ مسابقة غزل بيني وبينك، انت ما بتحبيني. اوف اوف اوف. لا هذه مسابقة زجل، لازم غلطة انت بين الغزل والزجل. تبلش تبلش هيك. يلا فوتي. بدك تعطيني، اعطيني الضوء. اعطيها الضوء. يلا شو بيطلع معك؟ لحظة، شو لحظة، شو بيطلع معك؟ انت قدامك هذا الشاب اللذيذ، هلا منه الحلو المهضوم حنقول. شو بيطلع معك؟ اخ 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 يا هشام، وجعت. يلا نرجع. شو؟ أنا عادة رح أقعد حدك مشان هون لك. لا ما فيك كثير تقرب، ساعتها ما كيف بدي أكون objective؟ ليش شو بتشوبي يعني؟ إيه بشوب. طيب شو بدي؟ بدي أطلع فيك، أطلع بهالجمال هيدا، بهالطلة، بهالهضامة. يعني حلوة وكذابة يعني. بهالشياكة. شو قلتي؟ هضامة شياكة؟ شياكة. شو حلوة وشو كذابة. شو تركتي لي أعصابي. ليك صراحة إنه مهضوم، هي واحد ما في يعني. أنا أنت بس تسأل واحد مهضوم بس. هذا الشاب حلو مهضوم، ما خصهم ببعضهم. طيب. هن ما خصهم ببعضهم. بيكون بشع وآدمي عادي. حلو هذا الشاب آدمي، شو هن منهم مثل بعضهم، مش غير category. بودو هشام اليوم بدي اخر الحلقة بقول لك حبيتك ما حبيتك، غيرت رايي ما غيرت رايي. لا ان شاء الله بتغيري رايك انابيلا. وبدي اقول لك هلا انا دوري، هلا انا لانه بدي غازلك، انا بحبك مثلا، شفتي؟ شفتوا انه انتم بتكرهوني، ما بتعرفوا انا شو قد بحبكم، شفتوا انه انتم بتظلموني ايام. ليكي يا انابيلا بدي اقول لك شغله، اللي بيقول عنك قمر ما غلط، لانه انت حتى باسمك في هلال. wow wow. اقوى pick up line انقال بتاريخ التلفزيون اللبناني. وحده صدر يا كبير، وحده صدر، وحده صدر يا كبير. شو شو؟ طيب المهم هي تحب، مش شو مش الا نحن. الا انت. شو بدي اقول لها؟ شو شو بده يقول لي؟ شو؟ ما لازم يكون اسمك انابيلا، لازم يكون انت بيلا. ليكي يعني عن جد مش عارفه هالقد بتحبوني. لك جيشت لك كل الفريق يتغزل فيكي، واذا انت بيلا انا بحلها. شو؟ ليك معلش. طيب بتعرفي هي شو؟ شو؟ هيدي شو بيقولوا عنك بجوجل؟ شو بيسالوا اكثر شيء بجوجل؟ شو ready انت؟ ready. يلا اول سؤال بجوجل، ما هو وزن انابيلا هلال؟ حسب، إذا بتعشي قبل بليلة مش بتعشي. لحظة، ليش بتتعشي أنت؟ أوه، اسأل كل crew، كميل تانيوس هو بيعرف أكثر واحد، المخرج. لازم هو يجاوبك. شو بتعشى يا كامو أنا؟ شو؟ بتتعشي بتاكلي كثير؟ منقوشة، هيدا العشاء. لا عم تمزحي. منقوشة، كنافة. طيب. خاصة من بعد برامجي. ليش كثرة الحكي؟ بلا كثرة الحكي، اشلحي السكربيني شوي. اشلحي السكربيني. وقفي معي. لحظة. اي عمهلك عمهلك اتركيني. بده منا ايه؟ ولا ضعفانة. 57؟ 57؟ ايه هيك محطوط 57. 80، وزنها 57. لحظة. هيدا الميكرو، هيدا الميكرو على الحلو. ايه برافو، لحظة.